اتوقع. لا صح. الله يقطع ابليس. Level 10. Which code is better? DRF VSL. السلام عليكم. اليوم جبتكم مقطع جديد. اليوم جايب لكم map عربي مع دحوم. يا هلا دحوم، لا تطق. هلا هلا والله. طيب. ما اطق. map هذا تقريبا ثلاث map العبها لهذا الشخص او لهذا الاشخاص. Made by iDrifx مثل ما تشوفون فوق الكود. لحظة كذا الكود واضح، اكتب درف كذا DRF، فتوقع انه اختصار وزي كذا. Made by iDrifx iRosX. وش تبي انت؟ شغلتنا. Welcome to mixed map. ال map هذا عبارة عن لحظة، منوع. اوه حاط الكود حقه في DRF اللي هو الكود، اتوقع انه غير كود ال item shop حقه. ال map هذا راح يكون كل شيء، جامع كل شيء. تبي map هروب من الغرفة، تبي map death run، تبي map اسئلة او الغاز، تبغى map dropper، كل شيء موجود. فتخلص من هذه ثم ترجع ثم تلعب من جديد شيء ثاني. Every stage have a bouncer. اوه اي صح، ذكرت. هو يقول لي لازم ال bouncer تحطه في المكان الصح عشان يضبط. Yep. هنا حبه فوق حبه فوق حبه فوق حبه لين ما توصل للاخير. طيب حلو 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 الفكرة. وش رايك نبدا من اليسار ولا نبدا من هنا؟ تبي هنا صدق؟ وش هذا هذا escape room. Okay طيب skip skip for bots. اوه حاطك skip، يقول شوف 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 وخر. لا اقصد ما عندك تخلينا، ترى في نزله. ايوه وخر. لا نط نط. شوف اخر شوي. اوه جبتها. اصبر هذا حاط باركور مرة تمغط. والله حاط باركور لازم تتمغط. يلا روح. ووو damn. شوف اللي فوق. اما ذي اقرب. اي الصغيرة اقرب من اللي على الجدار. ما وصلت لها يا اخي، ما وصلت لها. لا والله انت وصلت. لا والله وصلت. ليش مت قبل شوي؟ ما ادري انا شفت شيء وقفت. What what شلون؟ لا تسالني شو ها؟ شلون؟ لازم S الثانية. Yep. بليز ما شفتها. الثانية هي اللي تضغط فيها S. Easy. مطقم مع ال map انا. لا! يقول skip this level skip for bots. احس انه بتوصل النهاية بيقول لك انا قايل لك سوي skip، ليش ما تسمع كلام؟ احس خط الازرق خط الازرق خط الازرق خط الازرق خط الازرق. كمل. خشيت عدم. والله احس انه بيقول ذا ودي انتظر لين ما تخلص. ايش؟ Which way is the true؟ والله تهوش انت ما تدري بعد في يا الله ال level بيقدر يخلينا نروح طريق غلط ونرجع نسوي كل شيء مرة ثانية. بس ما تروح يسار وانا يمين. ها؟ اصبر. وين رحت انت؟ بروح يمين. Okay انا بروح يسار. احس انه يسار ما ادري ليش. والله احس. ايه مت قبل اوصل. ايش فيه؟ لا! النهاية دحوم. عندك تدخل هذا اللي بشفت. لا دقيقة. أنا ذيك مرة خشيت زي كذا. شفت؟ اي كذا انت. هو قال skip يا عيال. يقول skip this level، قالها فلا حد يقول ليش سويت skip. لين يجيك skip جنب فتيك ذا. أنا مت هنا شوف. شوف وين مت؟ مت في هذا. اها شوف. ايه يقول I told you سوي skip، يعني قلت كان اسوي skip، ليش ما تسوي؟ هو بنفسه قال ايه طحت هنا. لا انا على اللفة مت. احس انه بتوصل النهاية بيقول لك انا قايل لك سوي skip، ليش ما تسمع كلام؟ احس الحمد لله اني ما وصلت عشان ما انجلط. اخ ثلاث. هذا اصلا كان مستحيل انك تسويها. حلو. ثلاثة ثلاثة. هذا لاصق في جدار الحين. الصق في جدار الحين. ايوه بس. باقي الافخاخ اللي هنا. لا ما تجي الافخاخ ما عليك. اوه finally you got this. 1. لا نفس حركتك. لا وقف في الزاوية، خليك في الزاوية. ايوه خليك وزنها. ايوه كفو. هذا level كم الحين؟ هي كم level؟ 5 اتوقع 10 او 8، ما ادري والله. بغيت اوصل. صبر هذه كذا يعني. جاني glitch، جاني glitch. اتوقع لا الله يقطع ابليس. شوف على اخر واحد سلوم. يا دحوم دفني بنصرين من جنب بعض. ها؟ دفون انت كنت وياي هناك. دفوني بنصرين مع بعض يمين يسار بدون ما اموت. لف يمين لف يمين لف يمين لف يمين. ايوه اخر واحد الحم. شوي شوي يا رب ما يجيك لفتيك. وخر وخر وخر. طيب يلا راح، بس لا تروح تتحمس. بس وقف وقف. ايوه انا اطلع فوق ذي اتوقع، ما ادري. جرب. ما جربت. روح. انا جايبك عشان تجرب. جرب انت شلي انا بصور. سلوم مع بعض سلوم. انا قاعد تبيع سنة ذي انقلع بس. سلوم اسمع مع بعض 1 2 3. اوه لا لا صح صح؟ ايه. ووو ها اخذت checkpoint. هذا الاول اخيرا. في ال sponsor. اول واحدة. اخذت ال coin انت. بسم الله الحمد لله. escape room 3 level ات. يا ساتر يا ساتر، حلو التنويع والله. واضحة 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 والله اني قايل لك واضحة. تعال تحت طريق ولا تحت؟ هنا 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 يا تحريات. انت فخ فخ فخ. داري داري. مكتوب ورا؟ اوه والله هناك الطريق. شوف السلاح اللي ورا. Choose the right thing. انت امشي امشي. وش ناخذ طيب؟ صغير اصبر، خل شيء صغير. اصبر. تعال تعال هنا تعال هنا هنا كاس. وين كاس؟ وينه؟ هذا هناك ورا. Damn. وي اول واحدة خلصناها. Damn. Find bandages to heal. الله ياخذ بيسك وخر. تعال وين رايح؟ حط سلاح طيب. امشي وقف وقف في فخ هناك في فخ. لا لا حق ايش هذا؟ تعال. Nothing here لول. Okay. اركب. يلا الطاره. كيف بنطير؟ ايوه سويتها انت تو. وشو؟ انت ترفع من ورا. يلا. Scan scan. اصقعك بعدين. Scan بطير يعني بموت كان. Okay. رقيت. انت صح؟ لا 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 ما اخذته. يلا 1 2 3 سو. بس لو انزل انزل. روح. Glitch. الله سويتها. ايوه بس انا كنت ماسك لك الدبابة. Easy اخيرا. هذا level 3 الحين. ايه المفروض خلنا نشوف point صح؟ ها؟ طرف. سلوم رحت. طرفها يطير فيها زي هواء. في شيء طيب فوق. ايه على اليسار. يسار. لازم زاوية. سلوم شكرا. ايوه خلصتها. كفو easy. اما اصلا level كامل. ايه حلو باقي لنا 2 اتوقع. انا اتوقع نسوي skip لل questions. ايش رايك نروح dropper اول؟ لا نسويها بس والله شكلها سهلة. طب ما تاخذ حد ترى. يقول ammo unlimited unlimited. Unlimited. يقول لك وشو؟ مسجل؟ How much bomb box can you have in your inventory؟ 3 ولا؟ ما في لا. 6 اتوقع. صح 6. How much can fire can اتوقع انها 25 او 20. متأكد؟ اتوقع انها 20. 10. لا 20. هذه كم كان ذيك المرة؟ Can you have in your inventory؟ 6. خلينا نروح. Okay. اي هنا stage. Level 5. اوه باقي 5 اسئلة. يقول الصواريخ. Can you have in your inventory؟ 8. لا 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 لا. ترى خذيها كذا من باب الطق. وش شلون مت انا؟ Inventory. كم قلنا هذيك قبل شيء 20؟ ايه. اتوقع 20 زيها. Easy يا رجال. Many blocks. Does this thing comes؟ اتوقع انه 2.5. عشان كذا اوه. رقم غير. Level، ها، how many fall damage you get when you fall from this one؟ اوه، قصدك هذه 27، اتوقع راح 27. أحسن. والله العظيم اني فنان يا ولد. What is the damage of this weapon؟ 34. 33 قلت لك. يا اخي ما ادري اللي كي هو اللي 34 صح؟ واخر سؤال. Can you have in your inventory؟ حاط لك هنا خمسة، شوف حاط الإجابة هنا. اتوقع، انا اتوقع انه troll. لا والله جابها صح. Level 10، which code is better، DRF، VSL؟ هذا يغلط، انا اقول لك. دحوم دحوم، شوف روح مع الكود الافضل، انت روح مع الكود. انا بروح مع الكود الافضل، والله ليش؟ ليه ليش صاحب ال map؟ ليش؟ VSL يا اخي افضل. ها، خذيت ال bouncer انت؟ اي، اخذتها كثير. يا قلبي العين. ودي انه يكون ستيجات اقل من كذا، مثلا الاسئلة يكون خمسة اسئله، باقي يكون ثلاثه، شيء زي كذا عشان نخلص ال map. كلهم اخذ checkpoint. ما خذيت. Last one. اوه، last one، last one. وين stage اصلا؟ ما خذيت شيء هنا. ايوه. اوه، dropper push، هلا بالعيال، هلا بالعيال. حلو انه حاط skip، والله فكرة. اوه، شوف ال cover هناك، damn. وش push؟ بالعكس، ما تشوف شيء. ايه، ما اشوف شيء، امزح والله كني cover. ايه، صار ليش لن جنبي دحوم. والله ما بلابس ال push، ما اشوف شيء. ما اشوف شيء بال push. الله ينزلك تحت ترجع مرة ثانية فوق اللي. يا رجال easy، يا رجال والله easy صراحة، يعني اول واحدة، فالله يعين الباقيات. الحين ليش حاط push؟ عشان ما تدمج من الطيحة؟ ما تعرف. اتوقع، ولا ال push اصلا ما له دخل في الطيحة. هاي سلام. شو الاخبار؟ شوف في latch واحدة تشتغل. يا الذكاء. يلا Damn، جرب يا عيال. الله عليك، 10 سلم، 10 10. ايه، ايش فيه؟ ايوه. طيب بروح بدون ما اشوف. ارجع ارجع. لا سلوم. ارجع يا اخوي، ايش فيك؟ طيب. ما نطيت انت، لو انك ناط okay. لا. Damn. انا اشوفها من عندي. اوه، اللي اليمين تحت ما تشتغل، okay؟ Troll، اصير troll زي سلوم. ها، ايش في دحوم؟ ها؟ ما مت! ما سقطت في ledge ولا شيء، ما مت. هاي واحدة طيب. سقطت تحت على اليسار بدون ledge، تخيل. مشهورنا كثير يا راعي ال map، نحفنا. اوه. اللي بعده وش؟ اللي بعده وش؟ جنبها. Bouncer في الزاوية. بعد. Bouncer في الزاوية يمين، push. Damn. كان finish stage. اخيرا. عطي bouncer. خلصنا ال map كلها. الله، خلصنا. Gimme gimme. اعطيتك اياها ورا. وين؟ لا. قلت له اعطني اياها. طيب. بيدي الكريمة انهي ال map. ها؟ طقيتني؟ متحمس. حيوان كلب، خربت فرحتنا. ولوي ال lag. Okay. الله. 0 من 10. Hope you enjoy our map. If you like it, support DRF. VSL. Made by iDrivix iRosix. حاط لك حقة ليزي، تلاحظ تصميم حق السفينة. فبس هذا كان مقطع اليوم، ان شاء الله مقطع عجبكم. لا تنسون زر ال like، ال map متعوب عليه مرة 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 وطولنا فيه للأمانة. فيعطيكم العافية جميعا على المشاهده، وقناة دحوم في ال description، وكود ال map في ال description اللي يبغى يجربه. ويعطيكم العافية جميعا على كل شيء، شكرا لكم على الدعم الرهيب، اشوفكم على خير، سلام.